ابو محمد، ابو محمد. نعم استاذي. تعال حبيب، تعال. جيتك. تعال، صيح لي الاخرس وياك. خروس، اخبار خروس، تعال تعال استاذ، اريدك. ها استاذي. غسالة نزلوا لنا من المخزن. صار. خلوا وياها بباب المحل. صار. هسه يجي عليها زبونه، وانا عندي شغله، اريد اطلع. الله أكبر. بالك بالك، اطلع استاذي. صار استاذي، الله أكبر. ايمان الله. الله أكبر، ايمان الله. تعال امشي امشي امشي، دبل وصل ايدك، تعال امشي امشي، يلا شيل شيل. إيه، يا الله يا الله. يعني. ابو محمد، ابو محمد. ها استاذي. تعال تعال ابني، تعال تعال. جيتك جيتك، ها استاذ. شنو هسه؟ كيف؟ وين فلوسي؟ شوف يا اخي. فلوسي لا بالجرار عبتها. فلوس بالجرار؟ نعم. بعد وراها. انا من طلعت وسلمت عليكم ومشيت اتغدى، عبت فلوسي هنا. استاذي، ايش تتصور مثلا انا اخذ فلوس؟ ما عندي، ما عندي. استاذي، عرفته عرفته. منو؟ هذا خروس، ماكو غيره، لان ما ادري وين اختفى. انا دا اشتغل وملتهي، اباوع صحيتك علاوه علاوه، ماكو. اذا اللي قفل وفلت بيهن. شفته قاعد هنا على الميز؟ انا ما شفته، بس وين طالع؟ استاذي، انا كم مرة قلت له انت خلي كاميرات يا استاذي، انت ما تقبل، شو اسوي لك؟ أوف. إيه. استاذي، خلي نحكي لاهله. يلا امشي. قبل لا يتصرف فيهم. يلا امشي. يلا تفضل امشي. فضها فضها فضها. يلا استاذي. فتح الباب. لقيتها استاذي، دقيقة هسه. تفضل عمي. ها عمي، علاوي ده؟ يا علاوي. لك بابا علاوي الاخرس مو اخوك؟ ايه. تمشي صيح امشي امشي. الله وين هذا؟ استاذ، اعصابه وين يروح؟ شلون أعصابي؟ والله شلون يطلع. شلون اعصابي؟ شلون اعصابي؟ دعوك هسه اتصال وقتها. الو. ابا ابا، لك بابا، وين وديت الفلوس؟ ابا أبا. استاذ، اليوم اصلخ جلدك. أبا. فلوس فلوس، وين وديتهم؟ وين؟ انت اخذتهن؟ اي؟ حطيتهم علاقة سوداء؟ جو سخانات؟ لا لا لا. يا لوتي، بعد مو هين خروس هاي يا حاكي على الفلوس انت. استاذي، هسه حاكي. ابا. يقول حط طلقه براسه. استاذ ايش يقول؟ شو يقول؟ يقول هذا فد واحد جبان يسويها، يقدر يضرب طلقه. يعني ما اسويها؟ ما اسويها؟ ها استاذي لا خطيه. شنو خطيه وهاي الثانية؟ يلا امشي. إيه حلو وياك، يلا ثوب لك من هين. الله يرحمك. العبرة: من الخطأ أن تضع ثقتك كلها في من ينقل إليك الكلام وتبني قراراتك على كلامه، فقد تكتشف بعد حين أن تلك الثقة لم تكن في محلها، فتكون خسارتك فادحة لا تقدر بثمن.